يلا عياد، يلا تستلم عياد. كويس يلا توفيق. هاي هاي واحد بس، واحد بس، واحد بس. روح فين يا سهيل ده مكان؟ انا هقعد اجري ورا الكوره يا سهيل. شفت بقى؟ يعني شوف القلب. ايه ده؟ كويس يا ادم يا حسن. يلا خلاص يلا حسام، مكانه في القلب يا حسام، مكانه عشان عمر واقف مكانه. بص حسام رايح فين؟ احمد، ساعد يا محمد.